سؤال اليوم، بتربوا بنتكم مثل ما حتربوا ابنكم؟ لا اكيد. ابني اول ما يسمي 4 سنين حيفوت كيك بوكسينج، حينزل يشتغل بيع كلينكس، بيع علكة، بده يشتغل. اما البنات لا، انا بدللها معلش. اكيد في فرق، ابني كل يوم حاضربه كرمال ما يطلع نعنوع. ما بدي اتزوج، اذا هيك في قرار صعب ما بدي اتزوج، بس بنتي حكون strict عليها اكثر. لا اكيد في اشياء غير عن بعض، انه البنت تختلف عن الشاب، البنت تختلف عن الشاب. اكيد في اشياء غير يعني. طيب مثل كثير اشياء يعني. البنت حساسة والصبي ما لها احساس اوقات. ما دايما، ما دايما. ما دايما، ما دايما، ما دايما، ما دايما. عاملهم بعدل مش مساواة، لانه الرجال بيفرق عن المرأة. يعني انت رجال فيك تقولي له مثلا روح احمل مثلا تقل كبير وطلع 3 طوابس، ما فيك تقولي له هيك. بعاملهم بعدل، okay، مش مساواة، مش مثل بعضهم، حسب كل واحد شو بيحتاج. لا اكيد، بعدين اذا بيقول لي انا شاب وهي بنت حخليه يجري الجاليات. لا هي تيجي امهم بعدين نفكر كيف ربي الاولاد. هو حيربيهم مش انا، هو يربي ابنه انا ربي بنتي. لا المعاملة نفسها اكيد. اثنيناتهم حنربيهم نفس الشيء. شئنا ام ابينا اكيد في فرق بالمعامله، لانه هي بنت وهو صبي، ورحنا او طلعنا نحن بالاخير بمجتمع شرقي، ولو كانت التربية صحيحه او خاطئه بنظرنا، بس اكيد البنت تعامل غير الشاب. اكيد اثنيناتهم حعاملهم منيح، بس اكيد ما حربيهم مثل بعضهم. اكيد في فرق، ما فينا نربي الصبي تربية البنت ولا البنت تربية الصبي. طيب مثل شو يعني؟ انه الصبي لازم يكون شوي حازمين معه اكثر، لانه البنت بكره بس تكبر، انه بس تخلص درسها اكيد رح تتزوج، رح يكون في مين مسؤول عنه. اما الشاب بس يكبر رح يكون هو المسؤول. انت هيدا رايك؟ ليش ما بنتك كمان تكون مسؤولة؟ ايه جاي اسال نفس الشيء، انه بنتك فيها تكون مسؤولة عن حالها عادي. لا انا ما قصدي شيء، بس قصدي انه ما بعرف. قلتي بنتي وابني، شاب وبنت. طيب okay، شو الفرق بيناتهم؟ لا مثلا اعطيكي اصغر مثال، البنت انه اللي هي بنتي اللي بتظهر مع شاب، يعني انا هذا هالشيء بحسه انه سوء ل مثل لسمعتي او شيء. طيب okay، والشاب؟ okay والشاب لا غير، في يطلع مع بنت؟ اكيد لازم. طيب البنت اللي عم يطلع معها اهلها شو وضعهم؟ هيك بكون لازم يكون مزبط الوضع مع اهلها. اكيد لا، لانه البنت لازم تحافظي عليها، اما الشاب هو اللي بيقدر يهتم بحاله. الصبي لازم يكون رجال قد حاله، البنت لازم تحافظي عليها تضل عندها انوثه، ما تكون جعفر. الصبي فيه يفلت برا البيت، البنت لا. كل شيء له حدود وكل شيء له فرق. انت هيك رايك؟ طيب البنت انه ما حتعرف انه اذا انت مربيها منيح وموعاها ما حتعرف لحالها تحافظ على حالها، هل هي بحاجتك او بحاجة لزوج لحتى هو يضبها؟ هي بتكون بحاجة لقلي لعمر معين، بعدين هي خلص بتصير independent لحالها. هلا حكيت شيء بينفهم. هلا في اشياء ممكن اسمح فيها للصبي، بس في اشياء بدي اعدل فيها. وانتم حتربوا بنتكم مثل ما حتربوا ابنكم؟